السلام عليكم خوتي وجميع المشتركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة هو الصوت. القناة تاعكم هذه جديدة اللي تعرفوها، راهي قناة الاحتياطية لقناة هو الصوت بعد المشاكل اللي صراو لنا في الاخير هادو. مرحبا بكم خوتي، جيت نهضر لكم على واحد اللوجيسيال اللي نخدم به انا حقيقة باش نطلع به لي فيديو كما راكم تشوفوا معايا على المباشر. لي فيديو 4K راكم تشوفوا معايا هنا على المباشر. حقيقة هاد اللوجيسيال هذا يقولوا له فيديو 4K داونلود، طلعوا به حتى تقريبا لي ريزوليسيون بزاف. ما رايحش نهضر على الفيديو، ولكن رايح نهضر لكم على لوجيسيال هذا كما راكم تشوفوا. كما هذا هو فيديو 4K ديجا راهو عاد لوجيسيال، رايح ننصت عليه قدامكم. ان شاء الله رايح تسيبوا رابط تحميل هذا الملف هذا تاع هذا اللوجيسيال باش تنصطاليوه حتى نتوما عندكم باذن الله. نوريكم كيفاش تخدموا به. سي ان لوجيسيال حقيقه زعما ما شاء الله، تقدر تيليشارجي به الفيديو بزاف لي ريزوليسيون، تقدر تيليشارجي حتى الام بي 3 به. فيه حقيقه بزاف بيان. رايح نوريكم كيفاش انستاليوه، كيفاش تخدموا به. كما تعرفوا لي فيديو 4K موجودين حتى في اليوتيوب، راهم مرفوعين عندنا في اليوتيوب، ولكن يلزمهم كونيكسيون شويه رابيد باش تقدروا. فوالا ندير اكسبت هنايا ونجيو نديرو نيكست. هنا وين رايح انستالا، فوالا نديرو انستال ونخليوه يتانستالا. هذا هو لو سيستم كيفاش يتانستالا في الجهاز تاعكم. انا درتو دو فوا، ما راحش ندير دو فوا باش ما نوقعوش. ندير فينيش ونخليو هذا انستالا على بركة الله ونشوف. فوالا خوتي كيما راكم تشوفوا، هذا ندير درت بوز لابليكاسيون لوجيسيال. هذا هو كوبي لو ليان. فوالا نمشيو نجيبو ان ليان نعصرو باغ اكزومبل على هذا، حتى يرفد حتى لي فيديو من الفيسبوك ولا خوتي تقدروا ديروا به الفيسبوك، لي فيديو من الفيسبوك تقدروهم. فوالا تكون ديجا مكوبي ان ليان، تكليكي كولي لو ليان اوتوماتيكمون رايح يدير اناليز. كما راكم تشوفوا الاناليزي لو ليان اللي راح تكون ديجا مكوبينه. كي تكوبيه تكليكي هنايا، تكليكي خوتي هنايا كولي لو ليان. كي تكليكي اوتوماتيكمون راح يطلع لك هاد لاباج. فوالا الى اناليزي هاد لو ليان هذا واش فيه. هذا هو ام كافي كما راكم تشوفوا. ام كافي هاد لو فيديو ام كافي تشوفوه الترا اش دي ديفينيسيون، فيه 2K تقريبا كاع. هاد لي فيرسيون تبغي ديروه بالام بي 4 فيه 1080 بي يعني فول اش دي، وفيها الاش دي وفيها الاس دي وفيها كاع 360 بي و 200 كاع لي ريزوليسيون كاينين. باز كاليتي نورمال، كاليتي اوت كاليتي اوت ديفينيسيون كاع فيها ام كافي حتى. وكاين 3 جي بي فيها غير دو كاليتي. الام كافي سيت اون فيرسيون فيها حتى كما راكم تشوفوا هاد الفيديو يطلع حتى بالام كافي حتى الالترا اش دي اوت ديفينيسيون فيها 1080 حتى 2K. حنا نحتاجو ال4K كما راكم تشوفوا. نكليكيو تيليشارجي، وهنايا رايح يطلع لنا رايح يقول لك فيها 3 دقائق و10 و11 ثانيه رايح تيليشارجا. سا ديبون لا فيتاس تاع الكونيكسيون اللي تكون عندك. لو فيديو هذا باغ اكزومبل اون شونسون نجيو نديرو غير كولي لو ليان لو ميم ليان اللي رانا نهضروا اللي رانا درنا، خليوه يتاناليزا بويسك راهو فوالا ايرور دو تيليشارجمون. بويسك بالك راني تيليشارجي دوزيام فوا قدرا بانه فوالا
راهم اناليزي سي بون. هو يطلع لي فيشي، هو يطلع. حنا رايح نديرو تيليشارجي لو فيديو، نديرو اكسترير الاوديو. فوالا الاوديو كيما راكم تشوفوا. سمحونا على هاد الاعلانات خوتي. كيما راكم تشوفوا ام بي 3 كاليتي اوريجينال اوت كاليتي. فوالا هادو هما لي طاي اللي كاين والكاليتي تاع لو سون. نديرو اوت كاليتي ونديرو اكسترير. هاد لو سون تاع هاد لو فيديو راح يطلع لنا، يعني نيمبورط كيل شونسون، مقطع تاع موسيقي ولا جو سي با واش يكون، تقدر ترفدو بهاد لوجيسيال، تقدر ترفدو او مود ام بي 3 يعني غير لو سون. حاجه تاع فيديو كيما وريتكم هذا هو. باغ اكزومبل تبغيو ترفدو ان فيديو من الفيسبوك، رايح باغ اكزومبل عذرا فوالا. ها هو هاد لو فيديو هذا تاع الاخ اللي مسكين اللي تي اغريسي هنايا. كوبي URL دو فيديو، افيشي URL، كوبي لو URL. فوالا نجيو هنايا، هذاك الاول الفيديو الوحيد اللي صبته نكليكيو عليه حتى هو، نديرو كولي لو ليان. رايح يتاناليزا سوغا اناليزي بويسك لو فيشي ماشي كبير خوتي. هذا اللي راكم تشوفو فيه هنايا، هذا بويسك غير تاع لو سون، بويسك ماشي كبير غيطلع رابيدمون. هذا تاع لو فيديو فيه 273 ميغا. هذا هو. راه يتاناليزا خوتي لو URL تاع الفيسبوك اللي طلعناه تاع هذاك الفيديو. يعني تمشي تكوبي لو ليان هذاك وتجي هنايا دير كولي لو ليان وتستنى. هذا هو اللوجيسيال اللي انا ديفونتيش. عندي تلفزيون 4K هنا عندي في المحل، نبغي ندير فيديو 4K نطلعهم من هنايا ونبلاصيهم في USB، ولي تلفزيون اللي عندي يقراو الام بي 3، يقراو ان كافي، يقراو كلش كاع لي فيرسيون. هذا هو كما راكم تشوفوا اناليزي فيديو اناليزي. حنا نسحقوا الفيديو ما نسحقوش فوالا. تبغي نديرو ان كافي، طلع لنا غير المود ام بي كا من الفيسبوك. هذا هو اوت كاليتي، نديرو تيليشارجي هنا. هذا هو اللوجيسيال تاعنا 4K فيديو داونلود. هذا هو اللي نخدمو به، انا نخدم به بزاف لانه يساعدني. هذا هو خوتي، ما عليا غير نقول لكم بقيه نهار سعيد، وما تنساوش خوتي تابونيو معنا ليوصلكم كل جديد باذن الله. خوتي بارطاجيو باش نوزابوني اللي راهم في القناه الاولى يلحقونا هنا باذن الله. وما عليا غير نقول لكم السلام عليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.